جابك حنين وجيتي للمربى ونحسابك عليه لهيتي بحن جاية جابك حنين وجيتي جابك حنين فكرتي أيام الصبا واللعب لين نكرتي أيام غيرها عشتي عليه ما صرتي وريتي زها في يدها عضيتي ما تقول ريتي ناس لا عاشرتي خيار في العرب خاطي اللي نطيتي في الحوش والجناين والورود كسرتي معاهم وما لومت الغير وعيتي أيام غيبا لو قد ما استحصرتي ما عاد يعود كيف ما اشتهيتي أيامك اللي فيهن علي ما درتي ديما برية شايلا حطيتي حنين وجيتي للمربى ونحسابك عليه لهيتي بحن جاية جابك لين قتلها وناض شالها في وين كانوا هلها للنزلة وشور البير شور جبلها وشور ملتقى يا نفس فيه ربيتي جيت للمطارح قلت بينا سلها علي جواد في حماهم ربتي ورعيتي منين النوايا خبث ما خللها وايام الطفولة هي حدود قضيتي لا شكرة ولا قصة نبي نوصلها وعن نص ما نخرج اللي في نيتي إلا من حنيني للعرب وجلها اللي في حنهم مربايهم ناصيتي جايب الدار وهم خيار عللها ومن دونهم موال في خزيتي ما جابك إلا جبار حنينك علي جيت هذيك الدار أيامنا من التخميم كان أصفار رصيدك وقطي كان كيف غفيتي أيام لا غلا لا شوق لا تذكار لا كهايمة في ليل لا عديتي نجومه ولا ترجيه في حوار تلتين من ثلاث كلام ما اكتفيتي أيام أن عشتي لا صغالك دار وإن متي تكوني ذخر ناس عفيتي جابك حنين المربى وانتي زعلتك ورضاك تك من قربة من جيه تزعل عندك مكانه غربة فاتن سنينك فيه ما طليتي ورضاك هو اللي عندك مكانه طربة حمولك بثقل قيودها فكيتي جابك حنين وشلتي جميع مال اللي يشغل وبيه شغلتي وطربتي شوي الياد دار نزلتي وحزنتي منين اطرافها شديتي اطربتي ليال الدار بعد غفلتي خطرت عليك وخطوتي مديتي وحزنك على الماضي منينك جلتي خطرا وجوه وجوه هواريتي ناس واجدة في عمق مو خيلتي وشمعة الست سنين ما ضويتي حينها ومن جيك عليه حصلتي بالذكرى ملتها الدار لين احييتي فاهقك اللي في حسابنا خللتي انهلعن بجيك لين هاك بكيتي حنين وجيتي للمربى ونحسابك عليه لهيتي بحن جاية جابك مسلمتو.